سلام بنات، مرحبا بكم خياتي، مرحبا بكم في قناة يوميات أم مروان. اليوم البنات جمعة مباركة إن شاء الله يا رب العالمين علينا وعلى الأمة الإسلامية. اليوم نشارككم برك واش طيبت البنات، ما راحش نطيبو كيف كيف، طيبت وكملت. انا شوفوا واش درنا البنات. فطورنا اليوم الجمعة درنا مسفوف. ما قبل ما نبداو البنات نصلوا ونسلموا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. شاركت معكم برك اليوم فطوري واش درنا. درنا مسفوف البنات هكذايا غير بالخضره، درنا فيه شوفوا البنات حنا فيه بطاطا، فيه زروديه، فيه القرعة، فيه هكذايا قيس واحد الفنجان تاع الزبيب تاني، خلطوه مع الخضرة وفوروهم ودهناه. بعد ما فورناه كامل دهناه غير بالزبده، ما حبيتش ندير له زيت الزيتون، دهناه غير بالزبده وجدنا فطورنا البنات. هذا هو واش درنا اليوم فطورنا الجمعة، ان شاء الله كما يقول مباركة علينا. مع البنات شوية لبن هاوليك، مع اللبن مع شوية دلاع. مع اليوم راهي السخانه البنات، اليوم الجمعة راهي شوية سخانه طالعه. هذا هو البنات فطورنا، شاركت معكم الفطور تاع اليوم. يعني مرفا نديرو معاكم هذا المسفوف وراه في الفيديوهات السابقين. دوك البنات نكملوا نحط لهم يفطروا، هذاك هو وقت الجمعة، ونروحوا نشوفوا المشتريات اللي شريناهم. كما يقولوا نقصنا شوية العيد الاضحى ان شاء الله الا كنا حيين وعايشين. هذه هي البنات. دوك حنايا نروح نحط لهم يفطروا ونعاود نرجع نوري لكم المشتريات اللي شريناهم للعيد الاضحى. هاني عاودت رجعت البنات بعد ما فطروا، غسلنا معناتنا، نجيت نشارك معكم واش قضينا ان شاء الله اذا كتب ربي وكنا حيين للعيد الاضحى. البنات نشارك معكم بالك تاخذوا فكرة، بالك تنتبهوا كما قالت تسلكوا حاجة تشروها وتحطوها بجهة، ما تخلوش روحكم حتى الدقيقة الاخرى. طاحت في يدكم شوية مصيريفه، روحوا نقصوا شوية واش تسحقوا للعيد الاضحى ان شاء الله. شوفوا البنات الحاجة المهمة اللي لازم تشروها عندكم البنات les sacs poubelle. شوفوا انا شريت هاد الكحوله، هاد الكبار الساشيات هادو من الكبار، هادو ما راكو تعرفوا القرط كامل باش تلموا فيه القرط. وعندنا هادو ما les sacs poubelle تاني تاع البيدون اللي تحطوهم في البيدون تاع حاشاكم النفايات. هادو البنات لازم، وهادو les sacs poubelle لازم نحطوهم من هنايا بجهة. عندنا البنات الصابون لازم البنات نسحقوا الصابون. راكو تعرفوا الحوايج كيما يذبحوا الازواج تاعنا وولادنا وكامل، نسحقوا الصابون les taches تاع الدم في الحوايج. عندنا الصابون شريت زوج طرف هكذايا. عندنا الاومو البنات، شوفوا الاومو هذايا للتسياق كما يقول هاكو تعرفوا الدم وكامل نسحقوه الحوايج. هاد الاومو تاع اليد، تاع الغسيل تاع اليد هذايا. شوفوا البنات هاكو تعرفوا كي نروحو نقضو، انا كي نروح نقضي نشهى في هاد الصوابن، وكان نلقى نشري كامل الانواع. شوفوا البنات هنا شريت 3 باكيات نستعملوهم، ماشي راح نخسروهم كامل، نستعملوهم اللي نستعملوه استعملوه واللي نخبوه بجهة خبوه. عندنا هنا البنات شريت تاني هاد الايامات راني نغسل في الفراش. شوفوا البنات واش شريت الفراش، انا نحب الفراش نغسلو بهذا الغسيل هذا liquide، هذا الصابون تاع الماشينه. نحب اومو والحوايج ونحب بينغو. شوفوا يا البنات الفراش كيفاش يخرج جيريح، صدقوني اشرو الفراش هذا، خلوه غير الفراش هذا وهذا. البارح برك غسلت به الكوفيرطه ديالي، انا نقول لكم واحد الريحة تشاهي. عندنا هدايا البنات تاع الحوايج، وعندنا هذا لايف تاع التشلال. شوفوا البنات كي ديروا هذا وتزيدوا ديروا هذا تاع التشلال يا البنات، واحد الريحة كيما يقول لك غير روحوا تخلصوا. عندي شريت هذوما تاني تاع التشلال تاع الحوايج البنات. عندي هذا الغسيل تاع الايادي، هذا نغسلو به يدينا. عندي القرعة انا كيفرغوا لي نزيد نعمر. وعندي هنا الايزيس البنات، على بالكم الايزيس لازم منين تروحوا تقضوا البيدون تاع الايزيس ولا واش قدرتوا، الا بغات قرعه لازم تشروه. عندي هنا شوفوا البنات، هذا ايزيس وهذا تاع الايادي. وعندي هنايا يا البنات اللي قلت لكم بالكم ما تشروهش، شفت جربت كامل les marques تاع الصانيبو، هذا وحده يا البنات تحطوه في البلاكار يقعد يريح. الخطرة اللي فاتت شريت هاد الصفر، وهاد الخطرة شريت هاد ال rose هذا. شوفوا يا البنات، اشروه وما تندموش، surtout في العياد، هاكو تعرفوا هاد التسياق، هاد الريحه. وهاو جاينا الصيف تاني البنات، كما يقولوا التسياق كل وقت. وشريت هذا تاني تاع التشلال، test تاع التشلال تاع الحوايج. شوفوا البنات، حطيت القرعة في ال sachet لقيتها تقلبت ودفقت لي شويه. عندي هادوما كامل هاد الصواب البنات كامل شريتهم للعيد والغسيل تاع الفراش. هاد الايامات راني حتى نشارك معاكم الفراش كيفاش تغسلوه وكيفاش تخبوه. هذا هو البنات. وشريت امير، هدايا مليح للغبره، مليح للحطب، مليح لكلش البنات، تمسحوا به شحال من حاجه. هذا تاني هايل. قرعه la javel البنات، انا عندي la javel شريت هذيك النهار كي جاز منا الكاميو، شريت زوج جيليكات تاع la javel. هادوك الزوج جيليكات واش راح ندير؟ هو شوية ماشي قاطع كيما Bref، دوك نحكم هاد القرعة تاع Bref نفرغها في هادوك القرع، في هادوك الجيليكات تاع la javel، نقسم نص في جيليكا ونص في جيليكا باش يشد لكم البنات وتنساو باش تزيدوا تشرو la javel في شهر. وهنا البنات شوفوا الفليتوكس، بالكو البنات تنساو ما تشروش فليتوكس. تعرفوا في العياد يكتر الدبان، يكتر النمل، يكتر شحال من حاجة تكتر. انا فليتوكس دائما نشريه مع القضيان تاع العيد، لازم البنات تشرو الى حبه غات قريعه. عندي هدايا تاع الغبرة تاني، شوفوا يدير شحال من حاجه، يدير الحطب، يدير الجلد، يدير كلش. هدايا تاع الغبرة البنات. وشريت البنات هديه بغيلاكس تاع العيون باش ننظفوا به، كما قال خطره خطره نديروه في العيون، ماشي كل يوم بصح خطره في السمانه ننظفوا به العيون البنات. هنايا شوفوا البنات، هنا البريكيات. قولوا لي علاش شريتي البريكيات يا حبوبه؟ بريكيات شريتهم خاطش انايا كي نشوطوا بوزلوف وكامل عندنا لتحت ساحة طابونات وكامل نسحق البريكيات. انا يعني même هنايا في الكوزينة تاعي la plaque تاعي تخسرت لي هذيك ال briquet تاعها، صافي دائما نشري هاد البريكيات. شريت زوج باش في العيد ما نتقلقوش، ما تلقايش واحد تلقاي واحد. وهادو البنات القرع تاع ال pastille، القرع تاع ال pastille. شوفوا هنايا هذه بنت بنتي حكمت الباطا كلات لي كامل الكاغط، شوفوا واش دارت ربي. هادو هما البنات. وشوفوا هنايا les frottoirs البنات، les frottoirs في العيد هاكو شفتو، ماشي غير يدك وحدك، وليدك يقول جيبوا ال frottoir والزوج تاعك يقول حاشاكم جيبوا ال balai، كامل يبداو يسيقوا اليد باليد، ماشي غير وحدك اللي راح تسيقي. انا هاني وجدت لهم هنايا هاد les frottoirs البنات، شوفوا الله يبارك هاد les frottoirs، شوفوا هاد الجلدة تاعهم رقيقه، هذه اللي تجبد الماء، شوفوا شحال رقيقه. هاد les frottoirs يهبلوا يا البنات. هادو شوفوا شريت لهم زوج، شوفوا وجدتهم منهم، حاشاكم زدت عندي ال balai، زدت شريت لهم balai باش ما نقعدوش مقلقين في العيد. عندي حاشاكم الشيتا، كنت تعرفوا كي نكملوا هذيك التحرحيره وكامل تحوسي على الشيتا، تغسلي الطابونه، تغسلي شحال من حاجة، حاشاك البلايغ اللي تذبحوا بيهم تغسليهم وتحطيهم يقطروا. هذا هو البنات، حبيت نشارك معاكم البنات واش شريت القضيان تاعي. هاكو تشوفوا شريت غير الصوابن، ما شريت حتى حاجة واحدة اخرى، شريت غير الصابون البنات. حبيت نعطيكم واحد l'astuce، نصيحة هكذا، كي تروحوا تقضوا سيو كيفاش نهار تروحوا تقضوا روحوا direct شرو غير هكذا مواد التنظيف، شرو غير الصوابن وكامل باش منها تقدروا على المصروف ومنها تقدروا ترفدوا. انا كنت كي نروح نقضي نشري كلش على ضربه، دوكا ما خرجتش عليا داك التعب وهذاك المصروف وكاع، دوك كنت كي نروح نقضي نشري غير هكذايا. نشري غير الصوابن ونشري هادوما، نروح direct وين يبيعوا. انا البنات قلت لكم نقضي من R6. R6 هذيك طلعوا ال premier étage الفوق، تلقاو غير الصوابن وكامل، والله يبارك، سومه معقولة تما. والحاجة البنات تاني اللي لازم تكون عندكم في الدار، انا هاكو تشوفوا هاد ال papier، هاد ال papier راهو كل يوم موجود عندي في الدار. شوفوا البنات ما شاء الله، والريحه اللي فيه يا البنات، روحوا شروه ورجعوا لي بالخبر. هاوليك هنايا، شوفوا شحال شريت. شوفوا البنات، شريت زوج باكيات. شوفوا la marque البنات، روحوا direct شريو هذا Kotex هدايا. شوفوا la marque من تحت. قلت لكم كي تفتحوه الكوزينة تاعكم تقعد الله يبارك تريح ما شاء الله، يشهي. والكاغط تاعو راكم تعرفوا، هاد la marque غنية عن التعريف. اشرو هكذايا وحطوه للعيد. وشريت هنا البنات، شوفوا هاد ال paquet تاع ال papier torchon، هذا paquet papier torchon. شوفوا البنات شحال شباب، شوفوا كيش داير عندكم هنايا. شوفوا البنات مقسوم، شوفوا عند كاين نص منه ونص من، مقطعينه وشباب البنات، يهبل. الكاغط تاعو لداخل يهبل يهبل. شوفوا شوف، هادو هما المشتريات البنات، هادو هما خياتي المشتريات تاعنا. اللي راهي عندها شوية مصيريفه هكا حطتها تروح تشري هكذايا. واش قلت لكم انا؟ شرو غير المنظفات البنات، شرو غير المنظفات. نهار تروحوا تقضوا قضية تاع واش باش طيبوا حميصه وتشرو les épices وتشرو هاد المواد تاع الطياب، شرو غير هادوك. هادو هما البنات ونخدموا بهم، واللي يفضلوا لنا نحطوهم في بيت الخزين. دوك حنايا ما حش نخدموا بهاد الثلاث باكيات، هاد الثلاث باكيات يا ربي نخدموا paquet والباقي نخبوهم البنات. هادو هما، راني شاركتكم، بالك لعل تاخذوا فكرة الحاجة اللي هي خاصتكم في الدار تروحوا تشروها. هاني قلت لكم. والفليتوكس البنات، بالكو تنساو ما تشروش فليتوكس. الدبان هاكو شدو من عند ربي، يجينا الدبان في العيد مع اللحم مع ديك الهيدوره مع واسمو يجي، نسحقو فليتوكس، نسحقو كامل. هاد واش راني نوريكم كامل تسحقوهم. وهادو ما تاع liquide، هذا الصابون تاع الماشينه. قلت لكم هاد الايامات راني نغسل في الحوايج، شريت من هادو، هادو هما اللي نحبهم نغسل. نشري كاع الصابون بصح في الحوايج البنات نشري هذا ونشري بينغو، الريحة الله يبارك ما شاء الله. وزيدوا يا ديروا لهم هدايا يا ديروا هدايا البنات تاني ريح، غسلوا به الفراش والله غير كما يقول لك ريحه ولا اروع. هذا هو البنات قضينا تاع اليوم، ان شاء الله نكون فتكم على الاقل بحاجة من هذا القضيان. هذا هو البنات، اعرفوا كيفاش تصرفوا، عرفوا كيفاش تقسموا مصروفكم، عرفوا كيفاش تقضوا، عرفوا واش تقضوا واش تسحقوا هكذاك. ومازال ما كملتش البنات، انا شريت هذا واش شريت البارح، رحت لجويه هكاك العشية، كملت خدمتي، كملت شغلي، طيبت عشايا وطلعنا. انا نقول لك حتى 7 تاع العشية باش رحنا قضينا. الله يبارك. شوفوا ما شاء الله نقصنا هذوما كامل، نقصناهم. الواحد ينقص على البكري البنات، نعطيكم هاد الافكار باش تنقصوا كلش على البكري، ماشي الدقيقة الاخرى تروحوا تجروا ما تحصلوا ما تفراوش من لازم هكذا البنات هكذاك. وهاني قلت لكم خصوني les lavettes تاع الغسيل، الحبلات هادوك، خصوني بزاف حوايج كي نزيد نشريهم البنات نزيد نشاركهم معاكم. ان شاء الله البنات نكون فتكم حبيباتي، ان شاء الله نكون فتكم بهاد النصائح، ونتمنى ديروا براينا ونفيدوكم شوية. وما تنساوناش البنات، راكم غافلين، وعلاش احنا رانا نفيدوكم ورانا نتعبوك وتعرفوا باش نديروا المونتاج هذاك برك. والله يا البنات غير نتعبوا بصح ماشي خسارة في حبوباتي الغاليات. انا كما قال نورو لكم الحاجة اللي تفيدكم، وانتم ما تنساوناش بال like وما تنساوناش بال partage. بارطاجيو مع حباباتكم، مع الناس اللي تعرفوهم، باش انتم تستفادوا وهما يستفادوا وحنا تاني نستفادوا معاكم البنات. هذا هو البنات. وما تنساوش البنات تشرو هاد ال papier، الرولوات هادو يا البنات والله يبارك. شوفوا شحال كبار، شوفوا شحال كبار، ديروهم في الكوزينة تنساو والله غير تنساوهم. هذه هي البنات، شكرا البنات، ونتمنى لكم تنجحوا في حياتكم ان شاء الله، وان شاء الله ربي ينجح لكم وليداتكم اللي راكم متعوبين معاهم، واللي راكم الله كما يقولوا على بالي، الله كما يقول لك الله المستعان، ربي معاكم ان شاء الله. ربي ينجح لكم ولادكم وتعشوا فرحانين في هاد les vacances بوليداتكم، تحوسوا بهم. بصح وشنو حبوباتي خياتي، كي يربحوا وليداتكم بالكم تنسوهم، كما قال فرحوهم، حوسوا بهم، ما كما قال شجعوهم. ونشكركم البنات وشكرا، ونتمنى نفيدوكم، وان شاء الله الى فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.